بيتي يعني بس شارع 6 تاريخ بين بيتي وإيد مرتين مدافر بيتي شكلي عتبي بس شارع 6 تاريخ بين بيتي وإيد مرتين مدافر بديت ويري بيتي وخاجني يعني محروق مو مسروق لا يعني أنها كليش قيلة كله من دي إنه أوكي بس كيف خازينة مقضى حتى كاش يعني نتيجة دغزيلي أي بيت مقضى بأي فلسفة ما قد الحق أني بشر البشرية ومن دي تجلب الانتباه دي قاعد أوري الإيترابثة زي كليموث يسلم وسكلك مخلة حتى يسقي الخصليوة دي لمنبورك على ارتفاع 15-20 متر في سبيل بس توريده يعني أنا لدت لي أي تعليق عدد من ما قيل مطلع حقد أني ناشي على البشرية وعلى الحياة وعلى الإنسانية وعلى أي شيء جميل يعني أنا ناشي لك إلا خراب. At 64 years old, General Behnam Aboush is the commander of the Nineveh Plain Protection Units. General Aboush previously served in the Iraqi Air Force for more than 3 decades, rising through the ranks until he became a commander. He stepped down following the United States-led invasion in 2003. Aboush came out of retirement after ISIS took over his hometown of Baghdad, the largest Assyrian town in the Nineveh Plain. بصراحة يعني قال ديلي سحب لي قواتي ومتمدعي بأنه أنا بحامي بغداد وسحب لي فبشوال لزاما على ناشد بغداد أنه السحبي لأنه لك مشوقي لأنه شكله قوة دم دفعك عن بغداد وسحب لي أخني زيان بأنه أنا ناشي لك محترمي أي شيء إنساني فواجب اللي بأنه أنا أطلب لي من إيالي 5 جوانقة 4 جوانقة وبرتخوني من هني طلب لي بأنه زالي وأنا بيشن لقب لي فواجب اللي شاقنا بختي يعني وبناتي كم دارني قاو سيارة وترك لي 3 سيارات بيكابات جابت بنوني وبرتخوني بشيك بيثة لأنه يزديل من لحاصل اعتداء البنات أنه العوائد ممتنة الأربيل على أساس دارا أنا قامت لي الأربيل كمامي لا غير 11 فطلب لي من إيالي أنه أيضا من صحبي كلها بسيارات وشطنا بحدود
باني تري بيكابات ديو منين كميلي أخني طنن كنت بيكاب ما بين 12 بخام بيكابات 12 نفر وبالبيكاب الثاني 18 نفر من ناشي بغدادي والقسم يعني كبيرة منهن أن هي يعني إنشة وأطفال زور. Like most Assyrian families from the Nineveh Plain, Abush and his family sought refuge further north. أنا بقول شاتت ألبو تشام وتشاو شوي وبالوقت الحاضر بابي انت 5 بنون و5 بنات الحمد لله شوء منهم خريجين كليات لي و3 بعد هنا بمرحلة المتوسطة. Having lost everything, his family is now renting a small 2-bedroom house in Dohuk as they await the day they can return home. في يرخى قماي أو 3 شباث قماي أنا في يعني لين وواعي لأنه يعني حالة لين وكم صدق نادي بريل قاوة باصر 3 شباثة بديلي بأنه مفتكر أخني لازم أوذو خمندي تناشدية فمتصل بكل أحزاب السورية مع الأسف ولا خلق ما رقبل الدعم لن بس إيه كانوا حكي لي من حركة الأشورية آهي ميرا أخنيتا نفس الأفكار كيف أخوة هذا أخوة لا سبرخ نخرايا خرر قديا خرت آزخ أمرخ بيخلا أي هقوت النيلة أمر آن بي خدم ما قال له آن بري دم قبض خررته هبدأ أنا مزبوطك كت أخن الليبخ أو عما ين أمتا دليمس يا بري دم برق الحقوياته شواون ين لبيان أمتن ين سنيانا هما شيء جربي مغزيلا خا عما سنيقة الخشدرة سنيقة الخكمبا سنيقة خشلخمة قد آخر. Yaqub is the political chair of the Nineveh Plain Protection Unit. A long-time member of the Assyrian Democratic Movement, commonly known as Zawa, Yaqub was elected to the Kurdistan Regional Government Parliament in 2013. مشت إسلا غضيوث شطخت سترد نينوى MPU أخا سنيقوتا أمتانيتا قا انطرتا وخاميتا يتوتد أمتن جو أفرد أوهاتا بتنهرن باثر عرقتد عما من دشتد نينوى كد آني دي ويوه قولات أوديم سترانوثا الأمتديا لبلطلب قولا دي وآيسس ورقو الراثد دشتد نينوى شوباني بريشي من أفرد عراق خزيال أن لقيتد هاويلا أمتن خاخيلات أودم سترانوثا الداها أمتا وناطرة من قطلة أو برمة قوت هذا اختيلا خيال وتخمنتا شد أستد خاخيلة أمتنايا شمدية MPU وخرثة بدها وقلة عرة وبدنا ناطرة ملوءة شينا دهاوي خسامة ريشايا من انطرتت شينا يقوبنياتا بريشة دشتد ننوي هل دو يوم أخنا ماطخ الهوبركيا الدشتد ننوي آين هوبركيا ين آين بروفنس دهويا خا بدويارا خا شوبا ادناطرة بنونة وبناتا ادأمتن. Yaqub has advocated for the rights of Assyrians internationally. These days, since the Kurdistan Regional Parliament is effectively shut down and hasn't met since November of 2015, he spends most of his time on the ground with the soldiers. يعني أو سبب قماية إلي قد أخنان لدري خجاخيت خيلواثا نخراي آني بخاميلا يو يقول قبنون أمتن قشواوا من يزيدية وشبق ودشت تنوي آني نظريلا خرط قولي بالت دقلا اختويلا يوم اشتب يرخد آب يو وقول قد أخنر من نظر خلو خامخ لدشت تنوي
إن أجتيلا داعش أبخا بوشنجا لا فوقيلو هم شو يقيلوا ناشي سيفيليان الآني خد رخمة داعش فلقت ليلة بالراقة ناشي يا سورة ساوي يأهول الترابة لا بسيمة ديلا قاود 15 متطوع قاود شرفية وبمساعدة مدربين متطوعين أمريكان لمدة أسبوعين. بعدين أخني بثخلا يعني عن طريق الحركة مكاتب الحركة لأنه أنا شخصي إنه حركة مقرات دربل ودهوب ودكان خلنا بثخلا تطور بصراحة خلال أيام تقريبا بحدود 560 متطور. The Nineveh Plain Protection Unit was formally established on November 25th, 2014, 3 months after the Nineveh Plain fell to ISIS. The MPU is now the only Assyrian-led force officially recognized by the Iraqi government. It is formally registered under the Popular Mobilization Forces, a diverse group of anti-ISIS forces operating under the authority of the National Security Agency. Following its official establishment, the MPU leadership made another public call for fighters from the Nineveh Plain. Thousands responded. There were 2 recruitment drives in this second phase, registering more than 3,200 Nineveh Plain residents in a short period of time. Along with the original recruits, they now total nearly 4,000. The MPU leadership stopped recruitment at this point, realizing thousands more would answer the call to fight, but simply could not be provided for, given their lack of resources at the time. With thousands of Assyrians eager to train and fight, the MPU needed its own base. The MPU sought to establish a base in the Nineveh Plain, but were faced with serious opposition from the Kurdistan regional government, which dominates security in the region. بعدين بدينا بأنه هيك بدأ البخلة مشكلة في محادثات مع الجانب الكردي وزارة البيشمركة لمدة أكثر من 3 أرخام. بالأخير موفق لي بعد ما دخل القنصلية الأمريكية أيضا مساعدة على خدشة يعني ما حكيتها لأنه بالبداية كم ليس تري قوة لازم لك متوعد بيشمركة ولا ما أخي لك بوقت مطاع تخاطر الشعب وتخاطر دارات المهم. Following US intervention, the MPU was granted approval to train in the city of Chamchamal for a period of 21 days. 336 young volunteers from all over the Nineveh Plain began basic training led by Assyrian veterans of the Iraqi army, as well as American veterans who volunteered. But this was only a temporary solution, as MPU soldiers needed a permanent training base of their own and required specialized training in order to fight ISIS. Efforts to secure a facility for the MPU base continued. لأنه أنا لا الاستعداد بشيء أن أنا جديا إلا كمدير تدريب جيد يعني. منذ خلتنا اتصالات مع الجانب الكردي لأنه سمحيلا لا أحصل موافقة. أيضا لجئنا إلى الجانب الحكومة المركزية وأيضا لم حصل لنكواثة إلا في يعني بغداد يعني أو الجنوب. The MPU leadership maintained that it was their right to be able to train Assyrian soldiers in their own lands and refused to concede. After continued negotiations with Kurdish officials and pressure from the American embassy, the Assyrian Democratic Movement was able to reach an agreement on behalf of the MPU. سمحيلا مدربه بأي دكتور يختيو داقة واحد وأهل جزء من قراتيا أهل من جزء من القوش يعني أو بندوايا بين القوش وبندوايا. 15 days after obtaining the approval, the MPU finally began constructing the training base. يعني كباخ لنا هذا طوري لازم إن
إمكانية مادية دم أدلخ لي دم ردبخ 3 والم إلا مبلغ بسيط. بس مع هذا أنا مصر بأنهم داوي محاولة إلى معسكر طولا حوالي 3 يرخي هيدم في المايدن دم كملخ تاي الصالح تا تكسر تأويل تتواعى دانا مقاتلين ودكسر الوادي خالة. في الليلة نخدش مساعدات من قسم من شعبان دير الخارج وقسم من أيضا متبرعين أجانب وأيضا مساعدات من الداخل. بعد فترة أيضا الحكومة المركزية موفقة بأنه دعم مالا ماديا فدعم مالا 50 مليون دينار عراقي. أنا رابي بهنام وقماية موجود كل يوم واخر كل يوم واخر أنا بشتي 45 وما تأخر أنا بلاخة من شفلات أو قراج خنبر على قاوكم ودخل أو أن خيماتها تري خيماتها أن منظمة أسير وآي منبر على طاولة يعني آني كرفانات مشتركة بين يعني قسم طالب دولة وقسم خام متبرع يعني أنها غرف أن وضعتها أيضا وآي كل أن أيضا ناشي بأمثل يعني سيلة كارو كبارف لها الموضوع خانة يودع جيال دي ام بي يو هذا. اي طبعا ان بناء كل دي ام بي يو يعني لا مثلا بنائين ولا لباخين كل هذا ام بي يو اخذوا دم زي واخوي دي وهم ربيت تهاوت لهم يعني حدود المعسكر هاوت تلاقي ايخا وآتي آور المعسكر. يوم رابا ناشي تخموني وبرقتها كنت شنتو هزرو قد بخاش بالراقة وبلاطة من عطرة أخلا ما يخوى علي ما نابول إخوة الترينينج بيس نابول إخوة لقا ودي وشقلي ويولبانا جيسايا علي ما رابا ناشي ماري أخنوكم موتم بيوادا دختو يا أي يعني وأنا بالراقة أخن لغ بالراقة أخن بدياره إلى اليسار هر الصافرة من أصافر ارفع سلاحك من أصافر تخبط سلاحك. The NPU has 500 fully trained soldiers on active duty. These soldiers are deployed into the Nineveh Plain in regular rotations. Another 1,000 Assyrians were approved and authorized by Nineveh Liberation Operations Command after the government of Iraq authorized the expansion of the combat force in late 2016. The Kurdistan Regional Government, however, is blocking the deployment of the 1,000 NPU soldiers. All NPU soldiers are ethnically Assyrian, with the majority adhering to Chaldean Catholic and Syriac churches. Most are in their 20s. These soldiers receive a small salary from the NPU, allowing them to both serve their nation and support their families during these difficult times. ويطيتون رابص باي بنون دشت نينوى سام زودا يطيلا جاني إلى كلداية سورياي إلى من إيت كلديتا كاثوليك إلى سريان كاثوليك وليوا خهادخ شخينة قبل خانة أمتنايا إن إجد مطية دانا أطورايا إيكالي إجد إلى دانو أطورايا إيكالي قدان أحوالته بش أسقى كرمش جماعة وبرطلة بس أغلبية أخنيق يعني أغلبية بغداد أغلبية تلسقوا مثل شرفية مثل 27-year-old Othra Kado is one of the NPU's original recruits. A native of Alkush in the Nineveh Plain, Kado gave up his career as a school teacher to enlist.
زرعت الإعلان وقتها وش مدي إذا بإذا دا القش أي سيارة ديلا بثلاثة يعني ما بالخخ على دار كبير كانت بلختها السيارة. The Nineveh Plain Protection Unit remains underfunded, leading many soldiers to make sacrifices as a result. The Iraqi government has established a budget for local forces in Iraq. The NPU, as an officially recognized security force, receives some funding from the central government, but it is not enough to train, equip, and retain the number of Assyrians who have enlisted. Some soldiers operate as formally approved volunteers, fully trained and authorized by the central government to allow for rapid response and urgent security needs. They are provided with small arms and ammunition by the government of Iraq when the need arises, but the NPU must provide for all the other needs of these fighters. The NPU also receives funding from the Nineveh Plain Defense Fund, a non-profit established by Assyrians in the United States at the request of NPU leaders, which affords Assyrians in diaspora the opportunity to directly support NPU soldiers in the Nineveh Plain. The Nineveh Plain Defense Fund aids the NPU in providing non-munition supplies and equipment to its soldiers. But even with the odds stacked against them, the NPU earned American support. The Nineveh Plain Protection Unit was the only Assyrian force to participate in the anti-ISIS coalition under Nineveh Liberation Operations Command, alongside Iraqi, Kurdish, American, and European forces. بيرخد ماي حصل له موافقة أنه القوات الخاصة الأمريكية داخل مدربين، بس مع الأسف حصلوا على معركة تل اسقف وأخي مشاركين من المشاركين الأوائل ياخذوها الحمد لله. يمكن ما يبن مثبتر بأنه أخي نديخ قوة مقاتلة من الطراز الأول باعتراف الكل. باثر تري أسابيع معركة الاسقف الديلي الأمريكان مرحلة تدريب طالا بإمكانية 20 مقاتلين وقضيل الأربير خد تدريب ديهن كافية ويومين في تري وما ثبش أكثر أمريكان بقية أيام أخذ في دربخوا عليه. بعدين حصل اتفاق بينهم وبين الأمريكان بأنه احنا حتى اكتشف قوة مقاتلة رسمية على الأرض بأنه لازم أوضح تحرير لما ثواثة. فحصل اتفاق بأنه زود زن أوضح تحرير بدني. الحمد لله أيضا ألاكم موفقا حريرا بدنا. The liberation of the town of Badana on September 1st, 2016, represents a historic moment for Assyrians, as it was the first time in history that American forces conducted a military operation exclusively with Assyrians. In addition, the fiscal year 2017 United States Senate SFOPS bill called for direct financial support to the NPU, but there has been no development since. من اللحظة الأولى إثبات المقاتلين ذلك كميلة بالمفهوم العسكري، الصولة الأولى والهمرات الأولى والمدرعات الأولى إثوابي شباب من آن مثواثة ويري باللحظة الأولى. بقيت قوات ويري ثاني يوم الصبح مشاركة بعمليات التحرير البغدادي وطولت معركة بغداد 3 يومان وبعدين معركة كرمش خيومة وقوات خلنا محررة قوات من الجيش العراقي كمية لمكافحة الإرهاب محررة برطة بأي فترة ومن وهلجوا شباب دين مقاتلين دين أريد بغداد ب 18 موقع وأريد كرمش ب3 مواقع وأريد برطلب 3 مواقع. علما كان الموقع مستمر قانيشات وطلقي قاوة الاسقف
نطرح موافقات حتى خلنا حتى كان شوقيلا مثلا آرخ باطاية وباقوبة كمات ما صغدارخ لخينا كمات تتلقوا ما قطلق يعني شغلة أو خدمة شغلة أراضي دي لخ بش جيم خكمة أخني بش خيلان أوبرا دي نصل دي ثقة فوها ثقة مطلقة بأنه أنا شباب إتلي قابلية أن تندفع عن شعب حتى الرمق الأخير لا تلي تردد إيبي أبرنخ لا ويرن طلف معارك أخني ويرن معركة الاسقف معركة بدنة وويرن معركة تحرير بغداد نسبة التردد به أقل من 2 إلى 3%. فأما اندفاع ديهم أخني خناوة أكثر من 20% من دفعين أكثر من اللازمين يعني فكم حول أخوة خناوة ضغط أخلين حتى تلزل أكثر من ما دي لأنه أخني إيمان مقاتل كما مقاتل تاو صحيح لازم نفتكر أولا دخم حافظ الروخة ودخم قاتل لأنه أنا كان كل مقاتل زال مقتل روخة بعدين ما نمقتل لكاولي ناشي بينما الصحيح بأنه مقاتل زيادة دخم محافظ الروخة ومقاتل حتى للاستمرار فأخني ضمن هذا مبدأ أنا مستوعبيني والحمد لله ولهذا أخني يعني كل هذه معارك تحصل ليلا كان تشقى جرحى فقط تشقى برندر كمين تصبر درجة والثلاثة من الخناة يعني درج جروح جدا رابية والبقية لا جروح بسيطة بس الذهب الوقت الحاضر الكل يمكن تنخى بس معالجة لأنه انقطاع بالعصب يعني العصب دي تكبيل تمارين كمية بدنية أو مساج وكذا لمدة 3 خير لازم تعيش. هو إلى قمايا مش لبرندر لخقوا بغدادة أيوم تقمايا توروا فلاشة قماخيل الأقل دي برندري وقمايا عندنا يالة MPU أريلا كلها أنا طالي له. السلام عليكم. دخل. ماشي الحمد لله. شينا خاي. NPU soldiers are now holding ground in the heart of the Nimba Plain. They have fought bravely in the battlefront and leave their families inspired by the dream of creating a better future for them. The vast challenge before them fails to dampen their spirits. أنا اثنين ولا مدروب ولا فيش كل باندام هرمون عنده قيلة إذا خطفك وخطف بقطفة إذا ما هو ما ذكرك أبانا قد عمل يقنن أول مرة تورينا إذا بندوق لقوينا طلع لك أنا بيلك راش هاي ما بتختني هو هاي متختني لا يا شباب احلى لما ويوم بصيخه برقاده وبليله فرش من نغضه هذا قريخه قروه احلى شباب كلهم قروه بس قوليله معارك بارد بحور مخمور يا اخي كيف بالك انا بالنسبه انا شباب دي مو انا يمري يعني امريكان يمري وكل ان دثيلك مدرب له ان شباب بانه اني شباب من اندفاع قوي يعني رابط قبلي تدريب ويفهمي كل شيء مستوعب يعني كل سريع
وإتلي قابلية لأنه ربثة قاعد تدريب. For the past year, the NPU's focus has been on the liberation of the Nineveh Plain. Considered the original Assyrian heartland, the area includes the ruins of the ancient Assyrian cities of Nineveh, Nimrud, and Khorsabad, as well as ancient Assyrian religious sites such as Mar Mate Monastery and Rabban Hormizd Monastery. مقدونة كل بتواند ناشة وأمرانة بغدادة وكرملس أدخنا مقدة وأي أمرة إلى كمن أمرانة رابع جورة جو ميدل إيست كله وإلى بنيث الناشد بغدادة ألبا وطشامة وثلاثة وأربعة بنيو ناشد بغدادة أي أمرة يعني أي درت أمرة بيدو دكتور بخايف وشنجي يعني تريننج واحد. Today, following more than 2 years of ISIS occupation, many villages within the Nineveh Plain are in ruins. Buildings have been reduced to rubble, churches destroyed, and homes burned from the inside out. But the NPU's mission goes far beyond liberating villages. أخنا إتلن ترميث بروجكت إخوانا هرقمت أعطي وداعش إنيتن بدخارة متوت وزيرة أفرد عراق فسقانش قل قطيتها إسريخاب يرخد خاطري ألبي وأربسر قد دشتت ننوي هو يخاو بركيا قلت له داعش رابنا شي صورة ديش مطلة ينطلق لي مارينا ممكن أخن لمش ماسخ تخمنتها مش قلق لشوبة ين بروجكت شاقل شوبة لا ممكن بيش لمكنية من سبب سيتويشن شخلب له أهول شخلب له إنا تخمنتها ليلة متى بروجكت ليلة ميتا هالم إلى بخايا و MPU إلى خا ماسخ أمرخ خروخة خطة قدها بروجكت قد لا معي. The NPU keeps the hope for a standalone Nineveh Plain province politically viable, and consequently, the possibility of a Nineveh Plain region in a future Iraq. That agenda is dependent and built upon the foundation of a long-term, independent security force for Assyrians. The NPU's relationship with the government of Iraq is based on an alignment of interests. The decision of the Iraqi government in January 2014 to initiate the creation of a Nineveh Plain province aligns with the Assyrian pursuit of a standalone province and stands in opposition to the Kurdistan regional government's long-standing effort to annex Assyrian land. أختي لك دستور أفرض عراق constitution عراق ديولا أخنا بساسة قد هو بركية إن هويا خرطة برخمة خسورة من شنة مصية هويا ريجن ممكن هاي خريجن سورة بس ريجن ليلة لت خشرت قدوني كميلة خوبة دي كما كيلومتر يعني كما مايل ليلة لا اجت هاوي خا عما بريشة من خضرواني بكالتشر دي بليشانة بمردوثة اتلها قوتا خي خد طلانيثة قانون أثرى إنم خاملة إيتوتة وناطرة إيتوتة ديانة. The NPU leadership described their pursuit of a direct relationship with Baghdad as an assertion of equality. They believe Assyrians are entitled to the same federal rights as other ethnic groups in Iraq, namely the Kurds, who were also oppressed under Saddam's Iraq and pursued their own national objectives in response. أخني أمل بأنه على موافق لنا وناجح هذا شغل الديخ أخني بواضح بس أيضا المطلوب من كل شعب دين بالخارج أخني لا يبغى بس مساعدات مادية لا أنه الضاغط بدكواتي دي الأوتامة عند مساعدة المفهم
ميلا رسالة تنخني تا حكومات دي ليقاود أوروبا وأمريكا حتى تايبا المساعدة لنا يعني يعني مثلا أنا كما يدير أمريكان دودي forbidden zone تقرذاي إيقادي وصدام ولا أخني ليبن أوذخ لقمك forbidden zone بس نوع من الحماية الدولية بس هذا لا نعني بأنه نطلبوا أخني حماية دول أخي لك يبغى ناس مقاتل لا أخني مقاتله بس لازم دعميلا لوجستيا ومدعميلا بالسلاح أخني هذا كيبغى مني وأنا خشوي كأبسط يعني أبسط أنا من بداية الحديث دي ميري أنه أبسط من دي أنه مقدمين المساعدة بأنه ده أني مكونات الصغيرة لأنه المكونات الكبيرة آخر لا دليلا تخليلا وهذا من دي كذا يعني كل دول العالم. Who here signed a document that says I'm ready to die for this? To this day, in my 41 years, no one put a piece of paper in front of me and said, Mike, we need you to sign here that you're ready to die for this. That's never been asked of me yet. They've done it. And all they need you to do is to say, I support you, and I'm going to act on it. In a country where I'm free, where no one can stop me. It amazes me. It shocks me as an Umtanaya that I can find a victim in Turlock and a hero in Tilkev. How does that happen? How does the influence and the power of our oppressors reach America? We're free. It's our asset. It's our nation's strength. We can use that freedom. But if you're defeated up here, our victimizer has won. But it's just amazing to me that we can be defeated here when there are people proving every day of their lives that they are free, even when the gun is pointed at them. أنا خشون لازم تشعر بقاونهم حولي بأنهم مساعدين كان بالضغط على الحكومات أو إفهام الحكومات دي لي أنا قاوح وخاصة أمريكا يعني الولايات المتحدة الأمريكية كدولة عظمى أنا خشون من الواجب الأخلاقي والإنساني أنه السمخة إلى جانب ديدا حتى تمقدم لنا نوع من التطمين حتى أغني تايبا محام أخرى. أما متطفخ وزمرخ وكنك مبلغ وردي تنبلغ بقلاوة تنبلغ حلويات احنا ليش متخلفين مخاني خنة بحيث بسخوطة طلقت بعزة طلقت لك الزو ومديكاسي قاعد يسيل داعش موصل كل تلميذة بتاعك مشيئاتها تريما برخاء أنا أنتي تبيت من المعنى تحدث أولا لازم تو سبع وشجاع ثانيا أخي هذه أنتي تتكلم هذا شنو مذاكرة حتى بمساعدة ناس جديدة ثلاثة شبحوا يعني سراي دائما طبعا رفع شعار السلام والمحبة بس بنفس الوقت لقب لك خدم تعديلات عندي عوزانة أنا خشوة وحفت حماة عوائد الدخول لا شوقيت ولا ده ولا بالمستقبل حاصل بعوائد الدخول ده طلب يزيديا صح لو لا صحيح على قدر مسؤوليته نعم فإذا لازم تصادق رخاصا في سبيل عقيدة أولا وشرافا وأرى يعني كان بعون دلاح كل فساد من القمة إلى الأرى امتي يلقب له الجاح أخني بأخذ مشيري لين بإبصبس دمئاننا سراي
أخلاق وعقيدة وأمان ومثلت آني صفات همك للدبخ للدبخ. Even as the MPU continues to grow and gain ground, many Assyrians in diaspora have given up on a future for Assyrians in Iraq and feel the MPU's efforts and sacrifices may be in vain. Many Assyrians around the world have resigned themselves to the belief that they have nothing left. But General Abouche is not one of them. بغداد تعداد دي 55,000 مدينة متكاملة لبغداد. برطلة يبقى تعداد دي بحدود 25,000 إلى 30,000. كرمش بحدود 15,000. تل اسقف بحدود 30,000. بطناية بحدود 10,000. بقوبة بحدود 5,000 زين. يعني دخيخ مختلق أنا مبلبلاش لا أخني كيبوخ من الأول أي قوة مشكل خلا تتري من ديانة أساسية آهلة أنه دم حولخ أن دم ساعدك في حماية ناشدين وأيضا أن تاويل القابلية أن دم دفعك عنهن إلى أن انماط الدكثة الآمنة لا حتى تبار ما دبريل قاود ديسناي. هذا السبب التشكيل قوة يعني كان لك أولوخ إيمن لك أولوخ أي قوة إيمن كبه أن خيني باثه ولث شم كالب باثين لكن من تاويلوخ أي قوة لا على الأقل حتى كان لك أي مخلا حتى كان أي قوة بيشرب منه على الأقل مكلته خدش مقاومة حتى ناشد ديوخ عبر إلى دكتة الآمنة لا أخني التناش يا أخي. وثانيا خلقك أيضا أمل تناشي الدين كان ألاك موافق له خلقك أمل تناشي الدين دي ليه بخارج أنه تخاذ إيث أمل بالرجوع. هذا الهدف دين أخني من تشكيل هذه القوة. Donne